البطلة ايمان خليف. J'aurais aimé نكون قدامك دركا، j'aurais aimé نكون قدامك ونهضر معاك face à face، parce que على بالي كيفاش انتي دايرة. عباك علاش خرجت انا اليوم وهضرت؟ Parce que على بالي باللي انتي كيفاش دايرة. انا حبيت برك نقول البلدان الاخرين، لي توشي بنت بلادي توشاني انا، ولي توشي علام تاع بلادي توشاني انا تاني. Alors من باب الروح الرياضيه، يرحم بابك، شتي تاكليهم ماكله ماكله، bon courage. شتي القيره القيره، شتي واش معناتها؟ نسحقك تاكليهم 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 ماكله بالوحده. شتي كيما خليتينا même pas 46 secondes، كل واحد، كل جزائري قال لك، كل واحد واش قال لك، قال لك رحت جبت كاس ما وجيت ولقيتك ربحت. نسحقك كاع كامل كامل كامل، ماشي question سكارة، non، راني حابة في هذا justement في هذيك البلاد. وتحيا الجزائر وتحيا ايمان خليف.